معمولي العيد الفلسطيني على طريقته الأصلية تعالوا نعملوا مع بعض حتى لو أول مرة بتعمل معمول رح تنجح معك شوفوا كيف طلعت معنا بسم الله رح نبدأ بالسميد هون عندي سميد ناعم مش فرخة ومش خشن سميد ناعم عادي رح نحتاج كوب ثلاث أكواب وكوب واحد من لطحين متعدد الاستخدامات عندي هون كمان سمنة حيواني بدرجة حرارة الغرفة بتقدر تستخدموا أي نوع سمنة حيواني تكون بس جيدة يعني وكمان رح أضيف ملعقتين من الزيت النباتي رح نخلطهم والإشي بالملعقة هسه رح أبلش أدعكهم بإيدي عشان أوزع السمنة على كل الكمية بس فرقنا زي هيك هسه رح نغطي عليه ونتركه بالغرفة ليلة كاملة بعدين بكرة نرجع نشتغل فيه قبل ما نرجع للعجينة رح خلينا نشتغل بالحشوة عندي 500 جرام من التمر رح أزيد فوقهم ملعقة صغيرة من اليانسون وملعقة صغيرة من الشومر كمان ملعقة كبيرة من ماء الزهر وآخر إشي ملعقة صغيرة من السمنة هسه رح نعجنهم مع بعض كثير منيح هسه بنأخذ كميات متساوية من العجين نعملها دوائر زي هيك يكون نكلاتهم نفس الحجم ونحطهم على جنب هيك حشوة التمر صارت جاهزة معانا 100% نرجع للعجينة اللي بيتناها من مبارح هسه رح نزيد فوقها نص كوب من السكر البودرة ملعقة صغيرة من دقة الكائك ملعقة صغيرة من المحلب هسه عندي هون نص كوب من الحليب السائل رح أحط جواته ملعقة صغيرة من الخميرة نحركهم مع بعض شوي نتركهم دقيقة على جنب لحد ما تتفاعل معانا الخميرة منيح هسه رح نزيد ملعقة كبيرة من ماء الزهر نرجع منضيف الحليب اللي هذوبنا جواته الخميرة بس بالتدريج ومنعجن إذا حسينا بدها كمان شوية عجين رح ننزل كمان شوية حليب شوفوا هون معلومة سريعة إذا العجينة ظلت معاكم طرية تركوها ترتاح كمان مرة على جانب شوي بترجع بتشد حالها هسه عشان نختبر العجينة إنها خلصت وجهزت معانا رح نأخذ هيك كمية عملها دائرة حطها بالمضرب اللي رح نشتغل فيه ضغطها خفيفة أكيد صوربة زي هيك شوفوا العجينة متماسكة هيك مية بالمية صارت معانا جاهزة هسه رح نبدأ بالتشكيل تأخذ هيك كمية صغيرة تكوّرها بعدها نضغطها بإيدنا بشكل رفيع مية بالمية بنجيب حشوة التمر نضغطها بالنص دائما نسكرها المضرب اللي رح نشتغل فيه بنزل الحب اللي عملناها بنضغط عليها شوي بعدين صارت معانا جاهزة حط عصانية الفرن بعدما خلصت تشكيلهم رح أنقلهم على الفرن ع درجة حرارة ميتين لمدة خمس دقائق أو لحد ما يأخذوا معانا لون يعني على النظر بتبين معانا هيك طلعوا معانا بالآخر وأهم إشي ما ننسى أن نزيّنها بالسكر البودرة حسا خلينا نضغها بسم الله حسا خلينا نزيّنها بالسكر البودرة حسا خلينا نزيّنها بالسكر البودرة حسا خلينا نزيّنها بالسكر البودرة حسا خلينا نزيّنها بالسكر البودرة